الكلمة الطيبة صدقة. يعني فعلا الكلمة ممكن تأثر على البني آدم وتخليه يكره نفسه ويكره حياته أو يكره حتى الشغلانة اللي بيشتغلها. يعني أنا من الناس اللي بتأثر جدا بالكلام، وبحاول ان انا اتعدى المرحلة دي وان انا ما اتأثرش بكلام اي حد، بس انا غصب عني برضو انسانة. فانا زي ما انتوا بتشوفوا معاكم في نهاية كل دورة انا يعني بحسب معاكم انا صرفت قد ايه وكسبت قد ايه بالورقة والقلم. يعني الكلام يعني مش كلامه بس كده، كلام بالورقة والقلم. بقول لكم كل حاجة بأمانة، ما بكدبش عليكم. وهدفي من كده مش اي حاجة يعني، ولا اوريكم ان انا شاطرة ولا اوريكم ان انا بكسب، لا. انا هدفي بالكلام ده ان اي واحدة ست بيت عايزة يدخل لها دخل تشتغل، مش شرط في شغلانة الفراخ، في اي شغلانة هي بتحبها. فهو ده هدفي. فما لما يطلع حد يقول لي بلاش تضحكي على الناس، المزارع بتخسر ويتقي ربنا، دي كلمة وجعتني جدا بأمانة. يعني انا عملت ايه او قلت للناس ايه يخليه يقول لي اتقي ربنا؟ انا كل اللي قلته انا يعني الكلام اللي انا قلته كله بالورقة والقلم. صرفت كام، كسبت كام. اضحك عليك فعلا لو انا قلت مكسب وهمي او مكسب انا ما كسبتوش. انا بقالي فترة، انا من ساعة ما جبت الدورة دي ما صورتهاش خالص، مش عشان الدورة طالعة بايظة ولا فيها حاجة، عشان انا ماليش نفسي اصور. يعني الفيديوهين اللي نزلتهم في الاخر دول كانوا متصورين وجاهزين من بدري، وما كنتش ناوية انزلهم. بس احبطت. انا كنت يعني مش هنزل تاني بصراحة حاجة في القناة بسبب التعليقات السلبية. طبعا في تعليقات كتيرة قوي، هبقى اعمل لكم فيديو عليها بخصوص حاجات تانية غير الفراخ اساسا. دخلوا قناتي في مواضيع تانية ملهاش علاقة بالفراخ اساسا. فانا بحب اقول للشخص اللي بيقول لي اتقي ربنا وما تضحكيش على الناس وان المزارع بتخسر، اولا لو المزارع فعلا بتخسر حضراتكم لسه مستمرين فيها ليه؟ لو مكسب الفراخ وحش وبتخسروا بالملايين، ليه مستمرين فيها لحد دلوقتي؟ لو زي ما حضرتك بتقول المزارع كلها بتخسر بالملايين، كانت المزارع كلها قفلت، ما كانش حد استمر. زي ما في التجارة مكسب وربح، يعني خسارة وربح قصدي، يوم حلو ويوم لا. وزي ما حضرتك شفت انا منزله فيديو ان انا خسرت قبل كده كتير، وانا برضو لحد الان معرضه للخساره. ولو في حاجه لا قدر الله وخسرت هطلع اقول. ولو مكسبي اعلى من انا لو بعت دلوقتي وعندي فراخ كنت هكسب اضعاف المكسب اللي انا كسبته في الدوره اللي فاتت. بس دي ارزاق. وانا لو كنت بطلع اقول ان انا كسبت كذا عشان اشجع الناس ان هم ربنا يفتح لهم باب رزق مش اكتر. انا واحده متقيه ربنا فعلا، حضرتك ما تعرفش علاقتي بربنا ايه. انا عشان تقول لي اتقي ربنا، انا كل اللي عملته وقلته ان انا كسبت كذا، وحسبت يعني شيلين كده صرفته في الدورة دي، حسبته بالورقة والقلم مع الناس. انا ما كدبتش على حد. وانا كمان تربية بيتي غير تربية المزارع. انا حضرتك واحدة ست بسيطة، بحاول اجيب كام فرخة كده اساعد فيهم في مصروف البيت، يطلعوا لي قرش، عشان ما اعوزش ولادي حاجة. فبشجع في ناس كتيرة بتبقى محتاجة دخل زيادة فبشجعها. غير تربية المزارع اللي هي عمالة وكهرباء زيادة ويعني شغل على مستوى. انا واحدة بسيطة بربي في بيتي، ما بستهلكش كل الحاجات اللي انتوا بتستهلكوها في المزارع. فبطلع دورة ناجحة وبكسب مكسب على قدي، بس بكسب بالنسبة لي حلو ومرضي. فحضرتك بلاش تكدبني وبلاش تقولي تعليق سلبي. انت مش عارف التعب اللي انا بتعبه عشان اطلع الفلوس دي. انا بتعب تعب مضاعف. بشغلها لوحدي في الفراخ دي، في عندي طيور تانية بره، عندي التزامات في بيتي ما اقدرش اقصر فيها. ولادي بذاكر لهم، بعمل اكل ليهم، بنظف شقة، بغسل غسيل، بعمل حاجات كتيرة. وبرضه بساعد في مصروف البيت ان انا اجيب شوية فراخ، اجيب شوية حاجة يوفروا لي شوية في مصروف البيت، وكمان يدخلوا لي قرش اقدر اساعد بيه جوزي. فحضرتك انت مش عارف الظروف الناس ايه عشان تكدبني ولا تطلع لي وتقول لي اتقي الله. انا متقيه الله فعلا وربنا شاهد على كلامي. كل كلمه وكل مكسب انا قلته، انا اساسا ما عملتش غير فيديوهين بس. مكسب دوره رمضان، والتاني مكسبي في 40 فرخه، كان مكسب قليل جدا ما اتكلمتش فيه ليه حضرتك. 1000 جنيه في 40 فرخه. 40 فرخة في 40 يوم كسبت 1000 جنيه. أنا لو كنت شغالة برا كنت هجيب أكتر من كده. ليه ما اتكلمتش في المكسب دوا؟ ليه لما الرقم زاد شوية عن كده
واعتقد ان احنا في الوقت اللي احنا فيه ده في ناس في مزارع بتكسب بالملايين بالملايين في الوقت اللي الفراخ غالية فيه. فحضرتك ما تنكرش فضل ربنا عليك. يعني احنا عايزين نفتح للناس باب رزق، فما تسدهوش انت. فعلا يا جماعة الفراخ بتكسب، مكسبها حلو جدا، بس لو اهتمينا. والوقعة بتاعتها وحشة برضو وبتخسر. فانا ما بقولش حاجة غلط، انا عمري ما قلت، ما بكدبت على الناس. واظن واضح من كلامي، واضح، ما انتوا طبعا مش شايفيني، بس باين في صوتي، باين في كلامي، باين في طريقتي. الانسان بيبان من هو كذاب او صادق من طريقة كلامه. فحضرتك ما تقوليش اتقي ربنا وما تضحكيش على الناس وانت مش عارف ظروفي ايه ولا انا بتكلم بايه. حضرتك انا ماسكه ورقه وقلم، ما بقولكش مبلغ عشوائي. فحضرتك ما تطلعش تكدبني. وانا اسفه جدا ان انا اتاثرت بكلام حد وانا مش حابه ان انا اتاثر بكلام حد. حابه ان انا اكون قويه وثابته، وهطلع واقول وهطلع تاني برضو الدوره دي هبيعها واطلع واقول مكسبي ان شاء الله، وربنا هيرضيني فيها مكسب حلو جدا ان شاء الله. وانا متاكده ان ربنا ما بيضيعش تعب حد. ربنا مش هيضيع تعبك لو انت شغاله في بيتك وبتعملي اللي يرضي ربنا. ربنا مش هيضيع تعبك. والمزارع باكد عليها، انا بربي في البيت، ما بربيش في مزرعه. ما عنديش عماله، ما عنديش عدد كبير يدخلوا فيروسات. انا بربي في البيت، مهتميه بيهم. يعني ربنا عارف انا ممكن اطلع في نص الليل عشان اطلع اطمن عليهم. في نص الليل كده اطلع اطمن على الفراخ عامله ايه. فده تعب ومجهود اللي ربنا مش هيضيعه، واللي هو بيكافئني عليه في الاخر بمكسبي اللي هو بمجهودي وبتعبي. فحضرتك ما تجيش تقلل من قيمتي ولا تقلل من، يعني تقلل مني ومن مجهودي. وان انا ما بتقيش ربنا يعني وما بقولش للناس الحقيقه. لا، انا بقول لكم الحقيقه واحسبوها انتوا. انا مدياكوا ارقام، مش مدياكوا اي حاجه وبس، مدياكوا ارقام واحسبوها انتوا. واللي شايف ان انا ما بقولش الصدق ما يتابعنيش. انا ما بطلبش حد يتابعني على فكره. انا في نهايه كل فيديو بقول لو عجبكم الفيديو، لو عجبكم اشتركوا في القناه وفعلوا زر الجرس. لو ما عجبكوش انتوا حرين، كل واحد يعمل اللي يريحه. انا مش هغصب حد، دي اذواق. حضرتك عاجبك قناتي بتستفاد منها، اشترك واسمعني. حضرتك شايف ان انا كدابه وما بتقيش في ربنا في الكلام اللي انا بقوله له. في قنوات كتيره حضرتك ممكن تسمعها. وانا متاسفه جدا لان انا اتاثرت بحاجه زي كده. بس ان شاء الله هرجع تاني وهصور الدوره الجديده، ومفيش حاجه بعد كده ان شاء الله هتاثر فيا. وبشكر الناس الجميله جدا اللي بتسال وتقول لي ما بتنزليش ليه الدوره الجديده، فيديوهات الدوره الجديده، واللي هي بتدعي لي دعوه حلوه وبتقول لي كلام يشجع. بشكرها جدا فعلا. الناس دي على دماغي من فوق. دي الناس فعلا اللي بتشجع وتديك طاقه ايجابيه. شكرا لكم جدا. وربنا يسامح اي حد بيقول لي كلمه تسيء ليا او تخليني ان انا اتضايق. ربنا يسامحهم. وشكرا لكم.